L'entraîneur تاع المغرب اللي دا كاس العالم او يبكي البارح. شوف ال but تاع زيباري، شوف ال but تاع محرز، copier coller، نسخه طبق الاصل. بصح ماشي هذه هي السبه، ماشي هذه هي السبه اللي خلات المدرب يبكي. لازم تكمل معايا الفيديو باش تفهم علاش هو يبكي. صح دا Coupe du monde، بصح كاين سبب واحد اخر. جبت لك اليوم عفايس ماشي ما تشوفهم في مواقع التواصل. انت شفت الماتش، بصح نوري لك واحد الامور على بالي بلي ما شفتهاش وراح تشوفها في مواقع التواصل، ماشي في قنوات محترفه، راح تشوفها هنا. بصح شنو؟ لازم تكمل الفيديو باش تفهم. منتخب عربي دا Coupe du monde، كي تفهم واحد الامور راح ما نكثرش الهضره، لازم تتبع وتشوف. ما تنساش تبارطاجي الفيديو، ماذا بيا يلحق اكبر قدر من الناس تتويج المنتخب المغربي بكاس العالم. تبع. شوف هنا الصادق كيفاش هو يدخل للعمق باش يكون متاح الحامل الكره بيار، ويدخل معه اللاعب الارجنتيني هكذا باش يكون هو اللاعب الثالث اللي يقدر يوصل لهاد l'arrière droit معمر اللي ما كانش قادر يوصل له بيار، خاطر زاوية التمرير كانت مغلوقه. ومن بعد تشوف معمر توجيه الكره يكون للعمق. هاي عندك 2 ثواني تقول لي علاش راح للعمق. ما نخليهاش في قلبك، نقول لك راح للعمق باش يثبت مع هذا اللاعب. شوف من زاوية واحدة اخرى كيفاش هو كي راح للعمق، الظهير تاع الارجنتين كان لازم يخرج عليه ويخلي عثمان فارغ في الطرف، الجناح تاع المغرب. هاوليكم دار العثمان معما في الطرف، راح بها لتما، centra بكري. وريت لك هنا كيفاش كانوا يخرجوا الكره، انا نوريك الاسرار كيفاش كانوا يدافعوا، راح نوري لك كلش اليوم، ما تكسرش راسك. شوف هنا الزيباري يدنا عليه حسام الصداق ويولوا يدافعوا في زوج. الهدف الاساسي تاعهم يوجهوا التمريره للطرف، ما يخلوش لاعب الارجنتين يلعب بالعمق. غير تلعب الكره على الطرف، تشوف الزيباري يروح ويقطع زاوية التمرير على مدافع الارجنتين باش ما يعاودش يرجع لصاحبه في العمق، يسيباري بيناتهم ويديريجي الهجمة sur côté، يوجه اللعب للطرف وين المغرب عندهم كثافة عددية كبيرة لتما. هذا اسمه un pressing ciblé، ضغط موجه، نوجهك المنطقة وين عندي كثافة اكثر منك، وين انت تروح لتما راه بالون صح واللي غدوه. نعاودوا نولوا كي كان عندهم بالون، معمر كان يتحول قلب دفاع ثالث كي تكون عندهم الكره باش يخلي باعوف يعفس عليها ويقدر يلعب كره مباشرة في ظهر الدفاع. زيباري يروح يجري في ظهرهم يسبق défenseur، او او l'arbitre مع الاول ما صفرهاش ومن بعد ولاو الفار على برا هي. بصح est-ce que يمد حمراء ال gardien؟ est-ce que كان الاخر ولا لا؟ لا، هو واش قدر l'arbitre؟ قال لك ما كانش الاخر، كان مدافع الارجنتين، ما مدلوش حمراء، مدلوش صفرا و coup franc. Coup franc الزيباري خبط، ايا محرز. عاود شوف، عاود شوف، عاود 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 عاود، حطها ويا. اروح نولوا كيفاش كانوا يدافعوا. قلت لك احنا نكشف لك كلش. اروح كيفاش تعاود اللعبه، يغلقوا في العمق، تشوف الصداق يدور يتاكد بلي عثمان معمر او عاود رجع اللور ودار في ظهره اخطر لاعب في الارجنتين، le joueur clé تاع الارجنتين بريستيان. دوك نجوليه، غير تلعب لعبه للطرف يتبدل دوره ويخرج الحامل الكره، ومن بعد تكون عملية تغطيه في ظهره ويعاودوا يولوا البريستيان بزوج لاعبين، بيار يخرج عليه ما بيدي يلحق معمر ويديروا له الكماشه. عجبتك الكماشه هذه؟ شوف 2 ضد 1 عليه، يعاودوا يستخلصوا منه الكره. هذه خدمة المدرب كيفاش عزل اخطر لاعب في الارجنتين. قلت لك راح نكشف لك كاع اسرار المباراة اليوم، ما راح نخبي عليك والو. وانت بطبيعة الحال ما تنساش الاشتراك في الصفحة اللي تابعني منها. بريستيان le joueur.